هو سؤال واحد اللي الله خلقه. الشايب عندكم؟ تفضلي عمتي. يسلموا ايديك. اهلا وسهلا فيك عنا. ايه تعال هون. اجى الحكي؟ اجى ايه. شو وين رايحة؟ والله راحوا صوري عن موبايلك؟